المن اغنية؟ حيدر. ها okay. ليه المن؟ هو اني مهزومه من الشعر، جاي اغير جو، يعني تريد اعطيك اغنية؟ بابا إيه. ها. يعني كتبي عندك كوما. او انت يعني تتوقع انا جاي اكتب شعر؟ انا دزت لي على السناب الفيديو؟ لا ما دزت. من قاعد احكي وياك عيني؟ وانا اريد احكي وياك اصلا. تريد اغنية؟ اريد اشرد فيك. تعبي روحك. تبقى ما ترجع ورا، رغم كل صار ما يخالف، كنت عادي اكثر ما اريدك ويا الهوى اشتمك، ولما صرت باسمك حبي لك ما ينوصف، حتى اكثر من يومك. اي كافي، هسه وقت الدلال ولازم نتدلل. هلا، شنو هالجمال انتي؟ ما شاء الله قلبي بالحقيقة عمري انت اللي مزدة حبيبي. هداني اني ما ممكن اني ما اجي. بعدني يوم هداوي قاعد نسوي الشعر في حياتي. هداوي مصرة تغير لي ال style وتطلعني بريطانية، ايش رايكم؟ اليوم انتي راح تطلعين من الصالون style يختلف، زين؟ كانت ايدك والكل متابعينك راح نعطيهم خصم حلو حلو، واني يوميا نقعد 7 ايام وريحتي ومتابعين. سالمة ايوه يا حلوة حياتي. فاصل.